الدكتور نبيل رزق وترشيح الدكتوراه الفخريه في الفنون. يعني حقيقي الفنان طول ما هو عايش بيتكرم بيحس ان هو موجود وثابت وعلى الارض وجمهوره بيحبه ودي بقول بونبونيه اللي بتفرح الفنان هو التكريم. ولما عندي مكان في البيت بحط فيه كل التكريمات والقدره كل يوم الصبح بقعد ابص بحس ان انا عملت حاجه في حياتي، عملت مسيره حلوه بتكرم عليها لحد دلوقتي، عملت اعمال كلها الناس حبتها ونجحت مع الناس والجمهور. اي تكريم هو تكريم الجمهور واي جايزه هي جايزه من الجمهور ومن المحبين. فبشكر اليونايتد نيشنز اووردز على التكريم ويا رب يعني دايما يبقى في تكريمات لان هي بتبقى نوع كده من الفرحه للفنان او انه يقول انا موجود وبكمل وانا ناجح والناس بتحبني فده بيديله بوش اكتر ان هو يكمل. يعني هتغيري التايتل بقى على السوشيال ميديا تقولي دكتوره سميه خلاص؟ حلو طبعا طبعا. سمية، اكتر حاجه عجبتك في رمضان السنه دي وخصوصا ان الناس قالت احنا رمضان ملوش طعم من غيرك فبس والله كان نفسي قوي لا بس السنه دي في رمضان بس يعني ان شاء الله يمكن السنه الجايه مش دايما ببقى موجوده بس بحب اختار اعمال تسيب علامه مع الناس اكتر من اني ابقى بمثل وخلاص. عجبك جعفر العمده السنه دي وخصوصا انك نجحتي قبل كده جدا مع محمد رمضان يعني؟ طبعا محمد رمضان متالق ومحمد سليم متالق وكل مجموعه العمل كانوا راعينا بقول لهم مبروك من خلالكم بجد كانوا متالقين قوي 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 والناس كلها كانت قاعده بتستنى جعفر العمده فده حاجه حلوه قوي قوي يعني زمان ما شفناش حاجه كده فعملوا حاله غير عاديه في المشاهدات يعني. بس لو سمية بتختار دور كانت تبقي مين من زوجات جعفر العمده؟ تبقى مين؟ انتوا اللي تقولوا. يعني انت تبقي كلهم انت لوحدك كفايه. طبعا ناس كتير قالت لي كده بس هي كده بقى عملت حلوه قوي كمان بصراحه ايمان العاصي وانا بحبها قوي قوي قصص حلوه ليها انها تتلون تبقى تغير جلدها. طبعا اكيد. موضوع القوة العقلية ده للمتزوجين والرجالة برضو ما اكيد لازم برضو يكشفوا على الستات في حاجة معينة فانا عايزك تبقي منصفة في الناحيتين. بتقولي ايه بقى؟ بص يعني انا شويه ببقى في تويتاتي شويه لاذعه وشويه ببقى قاسيه بس انا حياديه انا ما بتهيأسش لحد انا يعني بتكلم في الحق وبتكلم في القواعد والتقاليد والعادات اللي اختفت اللي بقينا مفتقدينها المبادئ التربيه الاخلاق. نسبة الجريمة بقت عالية أوي فكرة إن الراجل يذبح مراته ولا واحد يذبح خطيبته ولا واحد يذبح عروسته تانية إيه ده؟ إيه ده؟ إحنا في أفلام رعب بقينا الناس تتحول لفامبايرز يعني إيه ده في إيه؟ فيعني مش حلو ده فلازم نبقى قاسيين شوية عشان ده ما يكررش. طب بس إحنا شفنا حسن شاكوش بعد كام يوم طرد مراته برضه فأنت رايك في اللي بيحصل ده؟ بدأت تصوير مسلسل اسمه ولكن صورت 4 أيام. لا احنا ارواح صفيه ان شاء الله مكملين احنا بس كانت اللي بيعطلنا معانا والاولاد صغيرين كتير كان عندهم امتحانات بس احنا مكملين ان شاء الله ومخرج ابراهيم رشاد عامل شغل حلو قوي متالق جدا فيعني ان شاء الله نشوف حاجه جامده. سمية تحبي تردي على تصريحات عمر كمال؟ السؤال اللي بعده ايه؟ طلاب الثانويات طبعا حبايبي طلاب الثانويه وكل الطلاب اللي بيدرسوا عندهم امتحانات بقول لهم ربنا معاكم انا دايما داعمه ليكم دايما في طلبكم ودايما اسالوني وهجاوبكم وهساعدكم في الاسئله زي كل سنه. التجاهل بيبقى حلو اوقات كتيره صح؟ لا يعني في حاجات اهم في حياتنا ان احنا نرد على حاجاتنا يعني كده المهم فبتمنى الخير لكل الناس. شفتي مقالب ما عنديش عداوه مع حد ما عنديش مشكله مع حد وما عنديش طب. خلاف مع حد بنام بالليل وانا مصبحه والناس ودي احلى حاجه. شفتي مقالب رامز ازاي السنه دي يعني بتابعي رامز ولا لا؟ رامز لذيذ وجميل وكل سنه السنه دي كان مختلف كان في مجهود كبير مبذول والحقيقه MBC دايما متالقه MBC ما بيبخلوش ابدا في انتاجهم وكانت حاجه مختلفه بس انا لو كنت عملت السنه دي انا كنت عييت وقعدت اسبوع في المستشفى لان صعب قوي. يعني صعب خصوصا الاوضه يعني دي اللي بتلف لا ده حاجه الغساله دي رهيبه. اكتر ترند استفز سمية الخشاب خلال الفتره اللي فاتت كان ايه؟ في ترندات كتير بتطلع بس هو اي حد دلوقتي بيعمل اي مصيبه عشان يبقى ترند ودي كارثه. ان الناس تطلع كل اسرارها او تتكلم في مواضيع حساسه او اخلي الترند يدخل جوه بيتي وجوه اوضتي عشان ابقى ترند زي اللي على ابو ترند يعني سوري انا اسفه صح بس يعني مش كده يعني. اكتر اغنيه معلقه في دماغك الفتره دي؟ اغاني عمرو دياب كلها معلقه معايا يعني. طب انا هبقى شرير بقى واقول لك انت رقصتي برضه على اغنيه احمد سعد وكانت عاجباكي قوي. طبعا عادي ما عنديش مشكله انا كلي تسامح وطبيعيه جدا والاغنيه حلوه قوي فبص عليها عادي انا قلت ده تحدي صح قال لي ده تحدي ما فيش بينك وبينه اي حاجه تقول لا خالص كل الاحترام والود يعني
خلاص يعني الواحد بيبقى لازم يبقى فيه وعي في حياته، يبقى واعي خلاص. مرحله الوعي عندنا ان ما ينفعش ننبر ان احنا زعلانين من حد، وما ينفعش يبقى في عداوات بيننا وبين حد خلاص. فحلوه الاغنيه خلاص عليها، دي مشكله. لا خالص، هو العكس، الناس ده بقى ترند على فكره. مسلسل في رمضان وكنت تتمنى تلعب ما بتمناش العب دور حد عشان كل واحد بياخد رزقه ونصيبه. مبروك على كل حد نجح في دوره، وربنا بيبعت لي رزقي، بيبعت لي حاجتي